اخوان، السلام عليكم. راه جينا لكم عاوتاني بفيديو جديد. جبنا لكم هاد l'application عاوتاني، تقدروا تدخلوا منها واحد شوية الفلوس، واحد شويه. الا عرفتوا تلعبوا بهم راه تقدروا توصلوا فين وفين. المهم راه اغلبية الناس راه في اخبارهم، واللي في اخبارهم راه غادي confirmer ليا، فهمتي؟ المهم راه هي ديال l'application، راه ك télécharger l'application الاخرى اللي هي portefeuille ديالها، ها هي Sweat Wallet، والاخرى الاولى سميتها Sweatcoin. دابا مثلا هاد اللعيبات هادو، شحال من واحد ما تعرفش يصيفط هذيك 25 حبه، ها فين غتصيفطوهم؟ هنايا لهاد l'application. كتجي كتوريك الفوق على ديك deposit، راه هي الفوق على اليسار. كتعزل ال Sweat ولا كت searcher عليهم، كدير Sweat SW، هما راه تيمشيو بداك ال NEAR اللي لتحت. كت cliquer على ال NEAR، كت copier داك l'adresse، شفتيها؟ كتوريك على دوك المربعات، copier، كترجع لديك ال Sweat Wallet عاوتاني. حيت شحال من واحد ما تعرفش يصيفط هذيك، مثلا هذيك 25 حبه اللي جا معايا، شحال من واحد ما تعرف ما يدير بها. ها انت شوف اخويا شنو غدير بها وخدم، الله يسهل عليك. copiينا هذيك، غن coller وها هنايا. دابا l'adresse فين غنصيفطوا هذوك الفلوس، هذوك الحبات crypto-monnaie، حتى كدير continue، كت sélectionner الا بغيتي تصيفط ال max ولا تكتب انت شحال ما بغيتي تصيفط. المهم انا نصيفط ال max انايا. وانتم غتلاحظوا بانهم هذيك 25 حبه غتمشي ليا نيشان لديك الاخرى، ديك KuCoin، اللي هي منصة تداول العملات الرقميه. اللي تيفهم في ال trading الدراري راه غادي يفهمني شنو تنقول لك. راه تقدروا توصلوا بها فين وفين، قسما بالله. شحال من واحد من 10 دولار تيوصل لمليون دولار غير بال trading، قسما بالله الخوت. وغتدخلوا لهذا العالم فابور دابا، فهمتي؟ غتدخل عالم ال trading بلا ما ت miser في الاول 100 درهم ولا 10 دراهم. لا، هانتوما غتلاحظوا باني وصلني message الفوق: you have received 23 Sweat.